أنا اسمي ليسا، عمري 14 سنة. كنت بلبنان، حسينا بعنصرية، ما كانوا يحبونا، كانوا يكرهونا كتير. عشان هيك اجينا، كنا بدنا نيجي على اليونان عشان بس نحس انه نقلل العنصرية عنا، انه ما كانوا يحبونا. بلشنا اجينا من لبنان، رحنا على سوريا، رحنا على ضيعتي، وضيعتي كان صعب كتير الطريق، كان في ذبح وحرب وهيك شي، ما كان مليح. ومن هونيك طلعنا على ضيعتي، ومن ضيعتي كنا بدنا نروح على تركيا. قبل ما نروح على تركيا كنا على الحدود تركيا، كانوا يقوصوا علينا وكان في عساكر هونيك، كانوا يقوصوا علينا. وبعدين نحن ضلينا هونيك والعيال التاني رجعوا. بعدين صار الساعة 1 بلش يمطر، شعلوا نار العساكر، شعلوا نار وعرفنا وين مكانهم. بعدين رحنا بالنص، ما قربنا عليهم. بعدين قطعنا الحدود، إذا عيلة أخذونا على تركيا. بعدين من هونيك ركبنا باص، ركبنا باص بيومين. بعدين رحنا على بيت عمي، بيت خالي، رحنا على بيت خالي. بعدين ضلينا هونيك كم شهر. ومن بعد تركيا رحنا على إزمير، كنا بدنا نسافر ونيجي على اليونان، لأنه هونيك كمان حسينا إنه في عنصرية وما كانوا يحبونا بتركيا، وكان في مشاكل، كانوا يعملوا مشاكل مع سوريين. ومن هونيك اجينا على إزمير. لما اجينا على إزمير قعدنا بهوتيل، قعدنا هوتيل يوم. ومن إزمير طلعنا، رحنا مشينا 6 ساعات، مشينا 6 ساعات بالطلعة يعني بالجبل. ومن جبل لما وصلنا على الباخرة، مو على الباخرة، على اليخت، كان يخت صغير وكنا شي 21 شخص. ومن يخت ركبنا على اليخت، بعدين مشينا ضلينا ساعتين بالبحر. بهدول الساعتين كان يفوت المي وكنا خايفين كتير، كنا نرتجف، كل الولاد كانوا يرتجفوا. بعدين وصلنا على اليونان، ضلينا هونيك يوم بلا أكل بلا ولا شي، كان ثيابنا كلياتهم مبللين بالمي. بعدين إجا الصبح الثاني كان في بوليس ما كانوا يردوا علينا، كانوا عم بيمشوا، كانوا خايفين، يعني يمكن كان كتار. ومن هونيك بعدين إجا المنظمة، أطباء بلا حدود، أخذونا على ال camp. وال camp صار فيه كتير مشاكل، صار فيه مشاكل كتير، كانوا يحرقوا كرفانات، كانوا يتخانقوا، وكانوا في مصاعب هونيك. وحسينا بعنصرية إنه هونيك كان في أفغانيين باكستانيين ما كانوا يحبونا كتير. بعدين من هونيك، أمي كانت مريضة، أخذونا على تسالونيكي، يجينا على تسالونيكي. ومن تسالونيكي شوي حسينا إنه خف العنصرية وصرنا نحب بعض. أنا هون مشان أشكر باوك والبراكسيس، لأنه حطولي هالفرصة مشان أعبر عن عنصريتي وعن محبتي مشان يخلصوا العنصرية. وبشكر كل فريق، واسم الفريق Sport People، Football People.